أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بربك الكريم. الذي خلقك فسوى في أي صورة ما شاء كراما كاتبين يعلمون ما يفعلون.
الذي خلقك فسواك فعدلك في كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون يصلونها يوم وما كما يوم لا تملك لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس
صدق